هذه زين العالم، هذه بوسط العالم، والقلب راه بحال هنا بحال هنا، والله العظيم ما تنجمل. الله يجزيكم بخير. يلا انتم معنا، غنوريكم السلعة ديال اختي منى اليوم. يلا شكرا. صباح الخير المتابعين الرائعين ديالي المتابعات، لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم في امان الله؟ نتمنى من كل قلبي انكم تكونوا على خير وبخير، صحة جيدة ان شاء الله. اليوم كنقول لكم صباح الخير من تماره، واحد الكافي زيونه سميتها La Fourrève ولا La Fourrène، المهم شي حاجة بحال هكا، La Fourrène je crois ولا La Fourne. المهم قهوة زوينة جات مع جنب المول اللي حنا كنخدموا فيه. كل صباح كنجي نشرب قهوة على ما توجد البنيته البلاصة وتيبداو يجيو الناس ان شاء الله، وكنتوكلوا على الله كنمشيو نخدموا على راسنا. ومن هذا المنبر بغيت نقول الناس تمارا شكرا، ناس تمارا. وشوفوا سبحان الله، كنبقى كنهضر مع هشام المنسق ديال خو لاله منى على البلاصة، ودائما سبحان الله كناخذ انا كيخلي لي بلاصات داخلين. المهم تنقول بسم الله وكنبدا ماشي في الطريق. دابا ثاني مرة ولا ثالث مرة كتوقع ليا، لكن تنتفاجئ واحد المفاجاة كبيره، المتابعات ديالي كيجيو طافيين الضوء. وحده البارح جات عندي قالت لي شوفي راني قررت ما ناخذ حتى حاجة، تندوز عندك انت الاولى باش ما نتشمتش. والله العظيم هادشي كيشرفني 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 بزاف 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 بزاف، رغم ان المعرض ما فيهش غير انا، كاينين الناس ما شاء الله في المستوى، جايبين سلعه في المستوى. كاينه منى التاوي تبارك الله، غنديكم ال stand ديال منى التاوي هذا الصباح وغنوريكم شنو بقى عندي في السلعة انا، وغنوريكم منى التاوي شنو جايبه، le top le top le top ديال الشالات. منى ما شاء الله كالعادة، هذا منى تبارك الله عندها سلعه غزاله، وكما قلت لكم اثمنه مناسبة جدا، كتنقص كتنقص كتنقص. عليكم السلام. انا كندير الفيديو منى تبارك الله. انا اللي ما تتبانش حتى. تبارك الله، شوفوا ليا عندها سلعه غزاله ما شاء الله، عندها l'imprimé، عندها الكشخه، عندها القطن dégradé، عندها شكيلات فنين. طلقوا لنا عافاكم شوية واحد la vidéo هذا غادي. ها نتوما شوفوا تبارك الله هاد l'imprimé شحال غزال. شوفوا هاد المناسبات، شوفوا الشيلان اللي عند منى غزلان تبارك الله. كاين هادو تا هما. ما عندكش اولدي دوك الجدال ديال السلسلة اللي كنتي جبتي اولدي، داك الجدال السلسلة اللي كنتي جبتي ما عندكش منهم؟ لا ما كاينش، كاين كسيوات بحال اللي لابسه منى. بغاوهم واحد الناس من فرنسا، وقلت تقديت لهم المرة اخرى من عندك. ايوا انت كتسمعي الحاجة الا كنتي معايا الشريفة ديالي هادو جوج. لاله البوتشيشيه، انت كتسمعي دوك السيوات راه ما بقاوش. قلت لك السلعة ديال الصيف دابا ما كتبانش. انتم القطينات، او شحال غزاله داك القطن، و la qualité الجودة القطونه عندها في الجود 150 جوج. زيد عطيك الرضا ورينا. شنو هما اللي فيهم؟ الحاجة خذي راحتك. لا لا انا ما كنشتغل السلعة. كاين هادو. شوفوا تبارك الله هاد الشكيل شحال غزال، شوفوا ليا نحاول نوريكم الشكيلات اللي عند منى. هذا قطن هذا ياك؟ قطن غزال او بحال اللي في راسي انا. هذا qualité غزاله، راه عندي انا في البيض، انا لابسه دابا. هادو كاع هادشي كلشي فيه الثمينات. الثمينة راه هادو الثمن شحال هادو؟ هادو الثمن شحال بنتي؟ 150. راه شي حاجة راه قالت منى ناقصه شوية في الشيله، عافاكم تتهضروا لنا على الحاجة اللي ناقصه. هادو راه نقصت. شوفوا المناسبات شحال، 50 درهم 200 درهم. شوفوا هادو فنين هادو، خلينا نشوفوا هادو غزال هذا ديال المناسبات، شي حاجة de top. شوفوا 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 تبارك الله الشال كيفاش عامل هذا. او شحال غزال هذا ولا. Les châles حتى هي les capes اللي كيجيو لك السيف ياك هادو. 100 درهم دابا، هو 120 100 درهم. صح حنا درنا اليوم 100 درهم، هادشي اللي كاين. هادو deux faces هادو. عوض 120 هما كاينين في 100 درهم عند اختي منى. هي الغزالة منى ديالنا. شوفوا لي الكسيوه، شوفوا هاد الكسيوات كاين عند ايمن ياك. ها انتم، ها ايمن شنو جاب لكم دابا البوتشيشيه اختي. شوفي ايمن شنو جاب، ما كاينش السلسلة. الا عجبوك هادو الف مرحبا. كتجات غزاله كسيوات سخيخدين ديال دابا فنين. الله يبارك فيك اختي منى، الله يحفظك ليا منى الغزالة. اييه اييه اييه، كاين حتى هذا ensemble. تبارك الله. اييه. شي زوين، ايمن راه جاي من جديده، مرحبا. ايمن الماما كتكون في المحل وهو كيجي التاجر الغزال ديالنا. سيدي ايمن سلم على المتابعين ديالي، الله يحفظك ليا التاجر الغزال ديالنا. راه عندي قناتي انا، عندي الناس اللي كيبغيوني، والله الا عندي ناس فنين ديالي كيتابعوني كل نهار. هضرت عليهم، درتي فيهم solde هادو. هادو درتي ايمن 100 درهم. 100 درهم قالها لي، قال لي 100 درهم. لا فنيوني انا عندي بثمن. دابا ايمن طيح عليا السوق اختي. الله يسهل. ايمن طيح لنا السوق اخويا. لا لا شي مشكل، الله يسهل عليك اخيتي. يا اخيتي مصطفى ربي يعطينا على قد قلبنا، اللي كنبغيو لراسنا كنبغيوه للناس، الحمد لله والشكر يا ربي. اللهم لك الحمد. الله امين، اللهم لك الحمد. الله يحفظك اختي منى، الله يحفظك ليا. يا سلعه حنا تبارك الله ما شاء الله جبنا السلعة التماره، الله يسخر فيها يا ربي والله يكثر خيرهم ناس تماره والرباط. جاو عندي صحاباتي ديال الرباط وديال سلا، ما كانش يحسبني انا سلعه، قلت السبت والحد غتبقى لي سلعه بزايد، ولكن ما شاء الله لا قوة الا بالله. الخميس والجمعة تبارك الله السلعة مشات لينا. الخميس والجمعة كاينه سلعه دابا، ولكن الكمية اللي مشات الخميس والجمعة ما كنتش متوقعاها والله العظيم. شكرا للناس تمارا بزاف، شكرا لهاد الناس الطيبين الله يكثر خيرهم. سلعه باقا لنا غزاله تبارك الله، كاين سلعه ديال سهام. ورينا بنتي واحد الفكرة، غير فكرة، غير فكرة على السلعة. شوفوا لي هذه الا كاينه شي غزاله في هاد التماره ولا في ناحية الرباط، grande taille تجي هذه فيها العبار ديالها 34 35 في ال bassin، وكاينه هنا كمخه والمعلم باليد deux pièces، غزاله غزاله غزاله. جليليبه ديال القلب القلباني. اجيو مرحبا بكم. خضر ملكي، غنعطيكم فكرة على اللونات اللي باقيين ليا. الخضر ملكي غزال، شوفوا ليا تبارك الله تبارك الله. هاد الطريز هذا شحال غزال، شوفوا ال gris اللوينات اللي درنا معاه شحال فنين. هذا الطرز يعيطوا له الطرز ما عرفتش ديك السمية، ولكن انا كنعيط الانامل الذهبية المغربية ديالنا اللي كتبدع في هذا الشيء، ما كاينش التخربيق الخاوي. المغاربة ديالنا ما شاء الله عليهم، الخدمة النقية، الرنده على جوج شعيرات، الرباطي على جوج شعرات، الخدمة اكثر من رائعة ما شاء الله. شوفوا ليا هاد الكميخه شحال غزاله، كمخه فنه لون ترابي، جبتها انا بلا قميص، ولكن اللي بغى يدير لها القميص مرحبا. الخدمة شوفوا ليا تبارك الله كيفاش عامله. هذه ما شاء الله كتحمق، جليلبه غزاله deux pièces حتى هي، فيها المعلم باليد، فيها الصنعة ديال المعلم باليد هذه 100%، وفيها ال rappel ديال الكميمات تبارك الله. شوفوا الكميمات شحال فنين، شوفوا الكميمات الطريز غير في الكم، جات انيقه انيقه بزاف هاد الجليليبه. مرحبا بكم. الابره الشرقية، الابره الشرقية على اصولها تبارك الله. هانتوما والرنده على جوج شعيرات غزاله ما شاء الله. سلان في الكحل، باقي لنا سليعه في الكحل غزاله. شوفوا تبارك الله السلان كيفاش عامل، والكحل راه غري ما كيعطيش اللون على حقيقته، لان الضو في التصوير. هانتوما ديال العمرة والحج مرحبا بكم. شوفوا البيض، البيض حليب تبارك الله هذا، وعندنا ال blanc cassé غنوريه لكم. الف مرحبا، جليلبات غزالين، جوده عالية لا في الثوب ولا في الخديمه. شوفوا الموديل شحال غزال عاوتاني في ال blanc cassé، جات رائعة هاد الجليلبه ما شاء الله لا قوة الا بالله. فيها هذا المسلول في الصدير بهذا الشكل، وفيها في الكميمات بهذا الشكل. شوفوا ليا انيقه هاد الجليلبه، فنه فنه فنه. petite taille هادي تلبس اظن L، تلبس L، ال M وال L، غزاله جليلبه. شوفوا هاد الجليلبه تبارك الله، ال saumon والقميص، الطرز اللي كاين في القميص كاين في الكميمات، ال rappel ديال الطوق كاين في الكميم. ها انتم كتشوفوا هذه grande taille، جلابه grande taille تلبس ال XL وال double XL، صفات طايحين غزاله هاد الجليلبه فنه، معلم يد طبعا دائما. الجليلبه تبارك الله عندي ناس تماره. شوفوا هذه فيها القميص ديال جوهره، يمكن لك تبقاي به، تحيدي الجليلبه وتبقاي بالقميص، غزاله خدمة فيها نقية ما شاء الله. شوفوا المهم سلعه كاينه، حاولت نوريكم غير شوية باش ما يجيش الفيديو ممل وطويل. سلعه كاينه مرحبا بكم ناس تمارا، باقي الناس الغدا في الليل ان شاء الله الرحمن الرحيم. الف مرحبا.